عند من 2010، تما رانا في 12 سنة وحنايا مع هذا ال projet هذا. نداروا les études مع la DTP تاع مستغانم، la direction de la pêche de مستغانم، حنا en tant que جمعية وبحريه، le bureau d'études تاع Alger اللي دار هو les plans وكاع. On a fait plusieurs réunions، جاو هنا داروا les études bathymétriques تاع la zone هذه اللي خرجت فيها، نداروا les repères. واحد سمانه وال bureau d'études هنايا بال zodiac تاعهم، ب les instruments يوزنوا la zone، خرجوا les plans، خرجوا les études، خرجوا كل شيء. عاودنا درنا une réunion finale في la direction تاع la pêche، حضرت فيها la DTP تاع مستغانم، le bureau d'études، حنايا، même رئيس البلدية حضر تاع ستيديا. قرر، قال لك ça y est خلاص. دوك من هذه داروا لنا deux options، deux plans، خيرنا ال plan le تاع le moins 10 اللي جا. قال لك c'est bon، tout le monde l'a approuvé. من ذاك النهار اليومنا هذا ما كاين والو. المشكل تاع البحرية هو متركز على هذا الميناء هذا، خاطر لو كان يندار الميناء هذا، البحرية ما عندهم la retraite، ما عندهم l'assurance، ils sont pas affiliés à aucune caisse. Alors يقول لك انا علاه نزيد نخلص وانايا خدام نهار ما عندي والو؟ هو يشري شبك روحه، هو يشري موتور روحه، يشري الفلوكه روحه. Alors هذا المشكل كيما تاع المينا هذا من بعد ينظمهم، خاطر يولي بالبلاصتو. تقول له bon، تحب بلاصتك تكون محديه، ايا روح سجل روحك في la CASNOS ولا سجل روحك في هذه باش تكون عندك من بعد retraite. تفهموا، يحسب اللي راه هو راه داخل كل شركه، كل راه داخل في شركه، يعني المصير تاعو يكون محضي. حنا كاين اللي ماتوا بحرية هنا ما عنده لا retraite ما خلا والو. هذا المشكل تاع social تاعنا. Petit port، ها petit port تريات تنقص منها شوية التعب على بالك، mais تجي تربط تصور، فهمتني؟ كي تجي ما تضليش تقلع، ما تقلع شبكك ما والو، تجي تدور تربط مود، تربط سلوكتك، تقلع حوتك. ومن كما يدوا الدولة السلطة المعنية، ها شوفي وجوه البحريه، ساكن بحري نهار ونهار نهار اليوم حبسونا trois semaines، ما خليش الشاري ما يخدمش يسموه، ودونا 3 mois خلي الحوت يولد ودونا pourcentage تاعنا. طلبوا من السلطات يعاونونا، يديرونا هذه تاع ال part facilitée، part facilitée لا بغات part facilitée ونخلص.